لك ده اهو، خليها لابسه بعدها كده. هي دي مش بتدي، مش بتعدي. يا امال بتاعت ليه؟ ما هي شكلها ايه؟ هتسن يا هتسن هتسن عشان هتسن يا محمد. هات يا محمد ابو شحاق الشويه اللي انت بعتهم بتاع ده انفاق. سيبني ده سبتت انت ده نزل انت عمال ما خلاص على كده خلاص. لا يا صاحبي ما اي حد يسكت. Yeah.